عقيد، هلا انت ما استعجلت ببيعة البيت شوي؟ شلون بقى استعجلت؟ اجاني سعر ما بحلم فيه بحياتي، عم تقلي استعجلت؟ بعدين شو بدي بالبيت انا؟ اذا الغالي الله يرحمها راحت والبيت مالي بعازته. يعني اذا بدك تخبيهم بشي قرنه، ليش ما بتحطهم ببنك سوريا ولبنان؟ عم يقولوا انه البنك بيعطي فائدة على المصاري، يعني اذا بتحط 400 بصيروا 500. و500 لطشه تجيك على عينك. ليش عقيد؟ ليش امتى كنا نحن نحط مصاري بالبنوك؟ ايه؟ يا بنحطهم تحت المخدة يا تحت البلاطه، وهيك بننام وراسنا مطمن ومرتاح. طيب برقدن شي حرامي نزل لعندك على البيت ولطش المصاري؟ ولخت العطمه يتلطش ان شاء الله وضربة تشمط رقبتك شمط. شبك ولا؟ لسه بجيك من هالناح تجيني من هذاك الناح، لك الكون باركون. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلين ساطور. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ساعدوا بالحكم، ساعدوا. شوي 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 يا الحكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك أخي شو بأصواتكم الملعلعة بهالليالي؟ إي والله ما حلوة بحقكم عقيد. لأنه الأفندي هاد ما بيناله عيش حتى يعكرني. الله يسامحك يا عقيد. بعدين معقول أنت يا أبو ساطور طالع الصبح ومسا من بيتك وجرحك لسه ما اندمل؟ شو بدي أعمل يا عقيد؟ مالي متعود على القعدة بالبيت مثل الحريم. أبو ساطور دخيل عينك، ادق لي هالدمعة. لك يسلموا هالديات يا أبو الحكم. الله يا أبو الحكم. صحة وألف عافية يا أبو ساطور، صحة وألف عافية. على قلبك عقيد. صحيح النمس مالي شايفه، شو وينه مو مبين؟ النمس؟ إذا بحكي لك عن النمس شلون صاير وبتصور ما بتصدق. ارفع شوفك لفوق لفوق. النمس؟